السلام عليكم ومرحبا بكم. وهنايا حباباتي العزاز، اليوم رايحة قلت نديرو البراج. على بالي الربيع هو اللي نسيدرو له البراج، بصح انا درت لكم الفيديو قبل لبناتي وباه تتعلموا كيفاه ديروا البراج. هنا عندي كيلو واش واحد كيلو ونص غرس، رحيتو نقيتو ورحيتو. ولهيه هنايا عندي مغرف تاع الماكلة قرفه، وهنا عندي الطيب قرفه والقرنفل، وهنا مغرف زبدة. تخلطهم في هذا الغرس في هذا. وهذه بنتي راهي معايا، هي اللي كانت بصباحها. المهم هي اللي راح تعاونني تساعدني فيه. انا يدي يوجعوني وغلبت، قلت لها هاي روحي تتعلمي بنتي. نتمنى ان شاء الله البنات الكل يجيو يتعلموا ونعلم بنتي معاهم. هاي هنا دوكا تخلطوا وتعجنوا معاهم. وهنايا بعد ما الغرس لصق في القصعه كله يلصق لنا في القصعه، معليش قلت لها جيبي المغرف نحيه كيما هكا، تلصقوا في الغرس اللي هي ما طيشوش، وتدهن القاع تاع القصعه كامل باه ما لصقش كيما هاك، باه ما يلصقلهاش. ندهنو كامل. كيما هاك، ديريه قرصة الغرس هذاك، ديريه قرصة تعبريه الساعة هنايا بوطاجي ونظيف. هنا يديروا قرصة، ها تعدلوا قرصة خبزه كيما هكا مسقمه مليح وتحطها. بقاو معايا هاي تتعلم خبزه ويسخف. هاي كيف عدلاتو هنايا، التليفون جا في الجهة تاع الضو. ها حطها منا يريح، ونروحو دركا نكيلو السميد. وهنايا نجيب السميد نتاعنا، هذا السيار الرطب خلاص، الرطب خلاص نحيو به الدقاق. ها الرطب خلاص رجيت خلاص الاخر في السياير، ونصفي ونحيلو الرطب شوية، ما نديروش كامل، نحيو شوية برك. هاي الطفلة تتعلم كيفاه تنحي. ها دوري السيار هاكاك، هاي مليح معليش. خلاص برك. هاي شوية السميد هذا فيه النخاله، ماهوش صافي، اللي صافي صافي خلاص. حطوه هنا، نزيد كيله واحدة اخرى. انا بعد بغيتو كيما هكا بالنخاله تاعو، خاطر ما راني مانيش قادرة ناكل ديك هذاك الصافي خلاص. هكا حتى نصفيوه كامل ومن بعد نعطيلكم كيفاه نكملو. وهنا ندير الكيل السميد كيله، زوج، ثلاثة، 4 كيلات، 4 كيلات سميد. عندي السمن تاع المدينة، هاني تكيل به طفلة كيلة، لازم نديرو كيلة السمن، كيلة وشوية باش تجينا مبسس. اللي بغات مبسس مليح دير كيلة وتقريب وكاس، واللي بغاتو مليح تقدر تهزو وما تعرفش وما يشمو دير 4 كيلات بكيلة، 4 كيلات دقيق وسمن سميد وكيلة سمن، نذوبوها وها بقاو معايا. وهنايا السميد نكيلو السمن، هذا السمن نكيلو كيلة سمن. ديري حفرة ثما، بسي درت كيلة هنايا سمن، وتزيد شوية. هاي ليكم قدمه قيس 2 فناجل باجيكم مبسسه مليح. ايوا وهنا هي دوكا تبسس مليح. ها هيا البنات، نوضوا كل تعلموا ديروا كيما هاك. ها ماهيش حاجة يعني تخافوا منها ولا. ها هاي قريب ديروا. مغرف صغيرة تاع الملح تاع القهوة معمره، وحده زوج. ها ديري 3 كيسان زهر. 3 كيسان زهر. ما زهر ناكل من القرعة من هي. هاي ليكم. ها 3 فناجل، استغفر الله، 3 فناجل زهر. نخلط بالماء زوج برك، حركي الملح يذوب، ومن بعد خلطيه مع السميد هذاك المبسس هكا مليح، يذوب الملح مليح. خلطي مع العجين، هاو يتخلط. خلطي، متعجنوش بزاف. هنا نزيد لها شوية ماء، هو ما يتعجنش. خلطي مليح، خلطي كيما نفتلو. هذه راهي بنتي تتعلم، نعلم فيها، علموا بناتكم الكل. وهنا نقسموا العجينة كيف كيف كيما هاك. وهنا بعد ما دارت مكعبر كيما هكا زوج، هانا جبنا النيلو، جابت النيلو باه نفرشوه ونخبزوه فوقو. ها ليكم فرشي لها شوية السميد هذاك الحرش، حطيه ديريلها منا وقلبيها. هاي بعد ما دهنت لها مليح الحرش، دوكا تقلبها. قلبي وهنا هاي تخبز فيها، تعدلها ديرها قد الغرس هذاك. ايوا برك يجيب الغرس. دوكا نشوفو عدلاتو كيما هكا. دركا راح تزيد تحط الغرس هذاك، دارتو قده وقد قد، كان شوية صغير قلت لها زيدي عاودي ديريه قدها. دركا تجيب الاخر تزيد تحطو القرصه اللي قعدت. ندهنها ولا ولا نبسس؟ هزي وحطي، نفتفتها ونحط شفيت. هاي دوكا كيفاه تعدل فيه. دوكا تعدلو كامل كيما هكا. ها تخلي حتى بلاصة الغرس ما يبان، لازم ما يبانش. هنا نكملو ونرجع لكم. وهنا ها دهنلو السميد كامل. هاك هات قلت لك دير حتى الحواشي، دير الحواشي. ها هاي كملتها. دوكا تزيد تعدلها بالقنوط، دوكا عدليها بالقنوط. هاني جاية والله ما نكوبي. روح ديري القنوط، سقميها بالقنوط تاع المعدوله كامل، ما تبقاش هذيك المحضرات هذوك تاع اليد. وهنا هاي قنطو تعدلو خلاص مليح ومعدول. ودوكا مازال تقصها وخلاص. وهنا نجيبو هذا باش نقصو به يسهل لنا. واللي تعرف تبغي تقص بعقلها، انا راح الحال كاين هذا وكاين بالموس كيما بغيتو. هنا يجيو معدولين كيف كيف، ها يجيو ملاح. ديرهم كامل. ها ودركا نكملوهم كامل ونطيبوهم وبقاو معنا. وهنا ها بعد ما كملاتو داراتو قباله البراج تاع الحراير. هاي البنات نوضوا ديروا البراج تاع المو. هاي قلت لكم انا درت القلب وهاني درت البراج وانتم ما زلتوا. هاي نوض ويتعير فيكم. ها وحباباتي البراج ما داراتو بنتي تعلمت درت يسخف. وهنا يتجرب فيه وحده طيب فيها دوكا تحطو كامل.